شباب، اليوم عندنا 6G في short. طبعا هو بال lights power حاليا، يعني ما مبين انه عندنا الشورت لان بعدنا ما فاحصين احنا، لا ممانعات لا مقاومات لا فولتيات، بعدنا ما فاحصين كل شيء. زين، هسه حنشوف شلون راح يبين عندنا هنا انه هو IC power دا يحمل. تعال ناصر، هنا ادوس power، بين عندك، بين ياتي دا يحمل شغل. هاي قبل العمل طبعا، بعد نحن ما فاحصين، احتمال مو بال IC power، لازم نفحص المقاومات اول شيء ونشوف ممانعات بعدين قبل العمل. هنا انتبه لي، هنا يم ال hard، هاي هنا على شغله بقى طلعت مقاومة هنا، راجع لل hard بيها خط واصل ال IC power ودا تخليه يحمل. تعال شوف هنا بالمخطط مقاومة لل NAND هاي لل NAND واصلة، يا تبع واصل خط ال IC power الرئيسي اذا تخليه يحمل. الخلل مو بال IC power طبعا، احنا قلعناها المقاومة. تبين عندك؟ okay؟ بينت عندكم، بعدني ما فاصل، هسه راح افصل يعني شاشته الاصلية مكسورة.